Sandwich quesadilla متشخشخ يقطر بالبنه وبلا fromage râpé. كيفاش تكوني شاف في دارك؟ في مقلة راح قليت البطاطا تاعي، هذه كامل تعرفوا. من بعد نروحو نجيبو مقلة واحدة اخرى نديرو فيها شوية تاع الزيت، ونروحو نجيبو شرائح الدجاج. انا درت نص صدر تاع الدجاج، ديروا فيه التوابل، شوية la moutarde، نكتبهم لكم كامل من تحت. كيما شفتوني خلطت بارد في بارد، طيبته وخليت فيه شوية la sauce، ونروحو نديرو la sauce fromagère تاعنا اللي راكو رايحين تستغناو بها على le fromage. درت كاس تاع الحليب، مغرفه ماشي معمره بزاف فرينه، نخلوها تغلي بلا ما تحبسوا التحراك، وكي تعقد طفيو الفرن ونروحو نديرو لها la portion تاع الهويا، راهي رايحة تعطيكم واحد المذاق grave بنين. نديرو الملح حسب الرغبة مع شوية فلفل الكحل، ومن بعد تحبوا ديروا شوية mixeur ديروها، وديروها film alimentaire ودخلوها ولا sachet، دخلوها الفريجيدير وخلوها تبرد، ما تطولش في الفريجيدير حوالي واحد الساعه، وشوفوا القوام تاعها. من بعد جبت التورتيلا ديالي، درت les frites اللي طيبتهم مع هذاك الدجاج مع la sauce fromagère، الزيتون، المعدنوس، البصل، وحمرهم شوية تاع الزيت. ونص صدر تاع الدجاج خرج لي 7 quesadillas، يعني الا درتو صدر complet راهو رايح يخرج لكم 14 خبزه. وشوفوا لي التحميره اللي داوها لي، تقدروا même ديروا الزبدة الا ما تحبوش الزيت، يجوا متشخشخين ب la sauce fromagère تاع la portion. الا عجبتكم الصوص ديري j'aime و abonnez.